عالسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد من صفحة تونسي في كندا. الفيديو هذا متاع اليوم باش نحاول نحكي فيه على التكلفة متاع عام قراية في كندا ابروكسيماتيفمون قداش يتكلف لك طونكو étudiant international. دونك وكهو دونك كنا حكينا في الفيديو متاع قبل على كيفاش تعمل اون دوموند دادميسيون، وبعد زاد حكينا على استراتيجي دو شوا دون ايكول و دون يونيفرسيتي، كيفاش تختار الجامعة اللي باش تقرا فيها. تو باش نحكيو على التكلفة متاع عام قراية، وباش ناخذو اكزومبل لوكام. وفي الفيديو الجاي باش نحكيو على لي سونتر دو فورماسيون، نفس الطريقة اللي عملناها بالنسبة للزيكول، باش نوريكم نفس الحاجة، نفس البرانسيب بالنسبة للي سونتر دو فورماسيون. دونك نبداو باش ناخذوا الاكزامبل نتاعنا لوكام اللي شفناها قبل، وعملنا وريتكم كيفاش تعملوا ادميسيون واخترنا البروغرام شيمي. دونك نمشيو للسيت اوفيسيال نتاع لوكام، تكتبوا لوكام. دونك فوالا عندنا لوكام لهنا. تمشيو فيتور étudiant وتمشيو coût des études, bourse et soutien financier. دونك في الباج هذه باش تاخذوا فكرة تعطيكم اون ايدي قداش يتكلف القراية في العام قراية. نفسرلكم بالضبط يعني التكاليف منين جاية. على فكرة يعني أنا خذيت كالعادة الأوكام كإكزامبل، أما راهو نفس البرانسيب il s'applique على كل شيء. يعني أي جامعة تختاروها نفس البرانسيب، لي زونجلي بريس كيف كيف، لي دوموند دادميسيون بريس كيف كيف، و لي دوكيمون بريس كيف كيف. دونك تلقاو ديفيرونس يعني صغيرة برشا، براتيكمون كل شيء كيف كيف. دونك نهبطو هنا. Déjà, là, on a une estimation des frais de scolarité annuels pour un étudiant à temps complet 2020-2021. Déjà, là, on a une estimation قداش approximativement يتكلف عام قراية بالنسبة للإيتيديون في اليوكام. لنا بدي بالإيتيديون كيبيكوا و ريزيدون بيرمانون دو كيبيك. انتم يعني بالنسبه للريزيدون التكلفه بالنسبه للسيرتيفيكات بكالوريا، نذكروا ان احنا اخترنا بروغرام بكالوريا، دونك 3300 بالنسبه للعبد ريزيدون عنده الريزيدونس بيرمانونت في الكيبيك والا كيبيكوا. 8900 بالنسبة للعبد ماهوش ريزيدون في الكيبيك كنديان، يعني جاي من مقاطعة أخرى. وبالنسبة لنا اللي عندهم اللي يحكيوا الفرنسي، يعني العباد اللي جاي من فرنسا وبلجيكا، عندهم ديزافونتاج وعندهم دي كونفونسيون. دونك يقراو كيما لي زيتيديون كنديان، يقراو يسمى غالي. وبالنسبة لبقية les étudiants internationaux اللي جايين من العالم الكل، ماشيين من الهند، من تونس، من المغرب، من الجزائر، من السنغال. دونك التكلفة ابروكسيماتيفمون ما بين 18500 و 24400. به باش نفسر لكم كيفاش المونطون هذاك وصلوا له بلوتو. به كيما فسرت لكم قبل، القراية في كندا العام مقسوم على 3 سيسيون. فما سيسيون دوتون اللي هي من سبتمبر لديسمبر، فما سيسيون ديفير اللي هي من جانفي حتى الماي، وفما سيسيون ديتي اللي هي من جوان لاوت. هكا تقسيم ابروكسيماتيفمون كيما هكا. به معظم القرايه او معظم لي بروغرام يتقراو كان في السيسيون دوتون وفي السيسيون ديفير. السيسيون ديتي جينيرالمون العباد ترتاح فيها وتاخذ فاكونس، واللي يخدم واللي يروح واللي يسافر وكل واحد يعمل اموره.
به اون سيسيون تتكلف لي فري دو سكولاريتي، معناتها لي فري دانسكريبسيون يتكلفوا ما بين 7000 و 9000 دولار. دونك كل عام وكيفاش جينيرالمون 7500. دونك عندك 7500 في الايفير، 7500 في الاوتون، هذوما ديجا 15000. وعندك ابروكسيماتيفمون فما 1000 دولار تخلصوا كل عام. هذاك 1000 دولار يسمى فري داسيورونس، هذيك الاسيورونس نتاعك. يعني كان تستحق باش تمشي سبيطار والا اورجونس ولا حاجه، عندك اسيورونس تتكفل بيك اللي هي تتكلف 1000 دولار في العام، يعني كل عام يلزمك تخلص 1000 دولار. دونك وصلنا 16000 دولار. دونك بعد حكايه 2500 دونك يمكن نغليو في لي فري دو سكولاريتي. يعني العام يتكلف نتصور توا ولا بحكم الدنيا غلات شويه، تصور ما بين 8000. دونك عندك القرايه برك تتكلف حكاية 40 مليون، بين 40 و 50 مليون تونسية. هذه الانسكريبسيون هكا هو. دونك مازلت ما حكيتلكمش على التكلفة نتاع العيشة، ومازلت ما حكيتلكمش على الكري على حتى شيء آخر. هذا جوست لي فري دانسكريبسيون هكا هو. دونك تو دونك كما قلت لكم نمشيو لجوجل تو باش نشوفو اسوام يعني قداش تكلف السكنة في كندا، بارتيكوليرمون في مونريال، على خاطر احنا خذينا يعني المدينة هذيك كاكزومبل ديتود متاعنا. دونك لنا فما سيت معروف تنجم تشوف فيه، فما دي سيت مش واحد برك معروفين تنجم تشوف فيهم يعني الكري بيت والا باش تكري استوديو والا يعني انت وشنو يساعدك. دونك باش نوريكم نبداو بواحد فيهم اللي هو اسمه كي جي جي. نعملو كي جي كولوكاسيون مونريال. دونك اش معناتها هنا يعني باش نشوفو كولوكاسيون باش تكون تكري بيت في وسط دار. دونك اش تبدا انت متقاسم الحاجات اون كومان كيف الكوجينه والتواليت مع زوز ولا 3 اخرين ولا عبد اخر، تبداو ساكنين مع بعضكم. انا بصراحه عملت كولوكاسيون، يعني كولوكاسيون ما تتكلفش غاليه برشا، يعني انت والظروف الماديه متاعك. فما شكون ما يحبش، فما شكون يقعد في الفويي يونيفرسيتير، فما شكون يكري وحده، كل واحد كيفاش وشنو يساعدو. به هنا نهبطو شويه نلقاو يعني لوجمون اتيديون موديرن. عطاو نشوفوهم بالوحده. دونك راك تشوفو في الاسوام لنا شامبر ليبر سيمي مبلي. دونك باش نعطيكم فكره ونوريكم البيوت من الداخل كيفاش والدار كيفاش. Par exemple, هذه belle grande chambre pour étudiants étudiantes proche de l'UQAM, de l'université de Montréal. دونك كيما تشوفوا جينيرالمون الاسوام تتراوح ما بين 450 و 800 دولار. هذا يعني السوم نتاع اللي باش تخلصوا للسكنه نتاعك. دونك باش نمشيو بالوحده ونوريكم. بالطبيعه زاد الاسوام تتبدل حسب الموقع والامبلاسمون اللي تلوج عليه. اما كيما تشوفوا يعني في الشوا موجود، فما برشا شوا. هذا سيت ويب واحد، فما يعني سيت ويب واحد اخر اللي هو اسمه خلينا نشوف نسيت اسمه لوجيس، يظهر لي حاجه هكا، لوجيس كيبيك. اي هذا هو يعني كيف واحد اخر اسمه لوجيس كيبيك، يعني يحط نفس يعني سيت، يحط يعمل لك عرض بتاع لي زوفر، يدخلوا العباد يعملوا لي زوفر بتاع البيوت. تنجموا يعني تشوفوا تاخذوا فكره على الاسوام باش تعرفوا شنو اللي يستنى فيكم، يعني ما تسمعوش يعني وحدكم تشوفوا تبدا عندك فكره وحدك، تعرف بالضبط قديش باش تخلص كري. وتنجم حتى يعني انا كنت نكري بالمسبق قبل ما
يعني كي من هكا ندخل نتفاهم مع الراجل بالزيميل، نعملو ايشونج دي زيميل، ونقولو راني باش نجي في الدات الفلانيه، نتفاهم معاه كي نوصل للدار نخلصو. نمشيو نشوفو لي شامبر اللي حالينهم. باغ اكزومبل هذه سومها اغلى واحده الى حد الان، سومها 800 دولار. هذه في لي باتيمون مازال جديد، دونك مازال ما عندوش حتى تصور ريال، دونك يوري فيك ان تصور معمولين باللوجيسيال، دونك مازال ماهوش اكزومبل باهي. نشوفو هذه مثلا سومها 740 غراند شامبر ليبر سيمي موبلي بلاتو مون رويال. دونك على فكره بلاتو مون رويال هي من اغلى البلايص في مونريال. دونك هاك تشوف يعني بيت كامله عندك، لان يعني عندك كيف الميني ستوديو، عندك بيت، عندك دوش، عندك كوجينه صغيره. دونك وي دونك تهبط لنا يعني تحب تزيد تقرا لي ديتاي. سامحوني ماهيش استوديو، هذه يقول 5 دومي يعني زوز بيوت وصالة وكوجينة. اوكي، يعمل لك هو الديسكريبسيون هنا، ويحط لك نمر التليفون وتنجم زاد تبعث له ميل. تنجم تجي لهنا تكتب كونتاكتي، تكتب له الميساج، يوصل له الميساج، تتعامل معاه بالزيميل، كي تبدا ما تنجمش تكلمه. لنا يعني نشوفوا اكزومبل واحد اخر. كيف هذيك الدار من برا، هذيك الكوجينة. هذا ما تحلش، ما نعرفش علاش. نشوفوا البيت هذه ما حبش يتحل، ما نعرفش علاش. اما يعني كيما وريتكم الاسوام تتراوح ما بين 450 ل 800. دونك تنجمو انتم تعملوا كي تمشيو كيما مشيت انا، وتقعدوا تعملوا نافيغاسيون في السيت، وتكتشفوا تحب تاخذوا فكره اكثر. دونك تجيو لنا بالضبط وتشوفوا الديار الموجوده والاوفيرت بالذات بكل شيء، واللي يبدا انتريسي كيما وريتكم يكون كيفاش يبعث يكونتاكتيه ديريكت، سواء يقرا يلقى نمر التليفون ويكلمه، ولا يكونتاكتيه باغ ايميل كان ما نجمش يتصل به. يعني حكايه بصراحه سامبل وبسيطه، ماهيش كومبليكي، كل واحد يجم يعملها وحده. به يعني قلنا توا احنا عنا القراية اللي هي ما بين 40 و 50 مليون. الكراية نقولوا احنا شفناه ما بين 450 و 800، نقولوا موين 500. دونك يعني في العام يلزمك 6000 دولار. 6000 دولار يعني حكاية 12 مليون. دونك نقولوا القراية 40 والسكنة 6000 دولار، يعني 52 مليون. هذا ما بين القراية والسكنة لمدة عام. والنقاط التوا الناقصة العيشة نتاعك. العيشة نتاعك باش تتبدل من عبد لعبد، اما يعني انا نعطي استيماسيون بالنسبة حسب تجربتي الشخصية وتجربة اصحابي. يعني تتكلف لك يمكن ما بين نقولوا 400 ل 800 في الشهر. دونك معايا نتصور ما بين 400 ل 800 في الشهر، والا بكش اقل شويه. انت يعني بصراحه هذه يعني تكون شخصيه برشا. دونك نقولوا ما بين 400 و 800 هي الديبونس اللي باش تخلص التليفون، باش تخرج، باش تشري ماكله، باش وسا ديبون انت وكيفاش كل عبد كيفاش يحب يعيش. في الحاله هذه يعني صعيب باش تعطيك استيماسيون، اما نقولوا ما بين 300 و 800. دونك بين 300 و 800 كان ناخذوا موين 500. يعني باش تكون كيف 6000 دولار. دونك نفس المونطون بتاع الكري. دونك عندك ما بين الكري والمعيشة نتاعك 1000 دولار كل شهر، يعني 12000 دولار في العام، يعني 24 مليون. دونك عندك 24 مليون و40 مليون حق القراية. دونك عندك 64 مليون. هيك علاش انت كي تجي تعمل في كونت بلوكي يقول لك 70 مليون. علاش؟ على خاطر هو يحب يتاكد انك انت عندك اسي فلوس باش تعيش لمده عام.
يعني ما تطيحش وتقعد بلاش. دونك عندك هكا كي يتاكدوا انك انت عندك اسي فلوس لمده عام. دونك باش لنا يتكلف ابروكسيماتيفمون العام بفلوس تونسيه حكايه 64 مليون ل 70 مليون. دونك هذا حبيت نوريكم في الفيديو هذا. في الفيديو الجاي باش نعمل فيديو نحكي فيه على لي سونتر دو فورماسيون، وفي فيديوهات لاحقه باش نحكي لكم يعني على خدم في الكندا، كيفاش تنجم تخدم اتيديون باش تعاون روحك، وكيفاش يعني فما دي بورس تنجم تاخوهم باش تنقص على الفري نتاعك وبرشا حاجات اخرى. دونك شكرا اللي قعدتوا تبعتونا لاخر الفيديو، ونتقابلوا ان شاء الله في فيديو لاحق.